هم وضعوا الخريطة التوسعية الوهمية كإشهار، راهي تعاد من موسم إلى آخر. في حالة ما إذا الطاس أقرت بذلك القميص، علينا أن نحضر أنفسنا انطلاقا من الموسم القادم لنختار شركة البوليزاريو ونضعها على قميص النوادي الجزائرية وليس نادي واحد، ونذهب إلى المواجهة رياضيا وسياسيا. هذا بذاك، يعني قميص يحمل خريطة توسعية وهمية، وقميص آخر يعترف بحقوق الشعوب في تقرير مصيرها، ويكون في شكل إشهار لشركة تمثل البوليزاريو. يا سير اخوان روبيو، بغيت لك الرضا. انت اعترفتي بانه شركه، راه حنا فاش تنقولوا لكم بالتيرا البوليزاريو داروها الكبرانات بحال شي شركه ما تتيقوناش، وانتم في العقل الباطن ديالكم عرفتوا بانه البوليزاريو شركه. وثاني حاجه، واش عندك دابا المشكل مع خريطه المغرب ولا مع اتاي التحميس؟ دابا هي جينا ما عرفناش واش مع اتاي التحميس، قولها لينا. يا سي الله يعطيك المسخه والدار روبيو.